السلام عليكم. هذا الفيديو الثاني التوضيحي اللي كيبين او كنبين فيه علاش انا تطرقت لهاد الامور هذه بالذات، وباغي غنتطرق لها وغنتكلم في امور غنغضب ناس وغادي نفرح ناس وغادي نشفي الغليل ديال الناس. كاين بزاف اللي ما غيعجبوش الحال. كما كتعرفوا اللي كيعرفني الكثير، انا الحمد لله اكثر من 20 سنة وامام وخطيب ومدرس وراقي شرعي ومعالج ومصلح اجتماعي، الحمد لله عندنا العديد من الدبلومات. هذا امور معروف الحمد لله. نطلب الله تعالى يتقبل منا ويوفقنا للخير. هاد الامور هذه بحكم انني يعني فقيه، كاين دابا الكثير في المجتمع كيحسب له ان هاد فقيه بين قوسين هو يعني ساحر. ما كيفرقوش بين ان الفقيه هو الامام، الفقيه هو اللي كيكون فقيه اي فاهم في دين الله او في اي مجال. كاين الفقيه في القانون، فقيه في السياسة، فقيه في الدين، فقيه كذا. حنا فقيه بمعنى حافظ القران الكريم، قريتي الفقه، قريتي النحو، قريتي الاصول، قريتي المنطق، قريتي التفسير، قريتي الامور اللي كتتعلق بالشريعة وبالدين، وهذه معروفة عند الطلبة وعند الفقهاء. من بعد ما كيحفظوا القران الكريم كينطلقوا كيحفظوا الالفيات بن مالك، كيحفظوا الجروميه، وكيحفظوا يعني شرح الورقات والاصول والمنطق السلام، ويقراوا امور يعني المبتدئين، وعاد كينطلقوا الامور اللي هي كبيرة واللي هي معمقة. المهم هذه غير بعض الاشارات باش الانسان يعرف فين غادي. فبحكم انني امام وفقيه، كانوا بزاف ديال الناس اللي عارفين واللي ما عارفينش مساكن، خاصة ملي كيعرفوني أنني كنرقي وأنا إمام في المسجد، كيجيبوا الناس وليداتهم سنين كيجيو عندي كنرقيهم وكنعالجهم الحمد لله، ماشي لوجه الله، اللي بغى يعطي شي حاجة يعطيها، اللي ما بغاش ماشي بحال دابا اللي ولات يعني البنادم كيرقي بالسكرتيرة وبمبالغ خيالية، ويا ليتهم كيعالجوها، كيتفلاو وينصبوا على عباد الله، إلا من رحم ربك والقليل ما هم. فالكثير كان كيجي عندي وكيقول لي مثلا، سواء الرجل ولا المراة، مثلا الكثير من النساء اللي كانوا كيتصلوا بيا ولا كيجيو عندي تقول لك انا بغيتك دير لي، بغيتك تصنع لي، بغيتك دير لي القابول، بغيتك دير لي هادي، بغيت. كاين اللي كتقول لك بغيتك دير لي لراجلي باش ما يبقاش ينقر عليا، كاين اللي كتقول لك بغيت ندير لواحد السيدة خدامه معايا، كاين اللي كتقول لك بغيت ندير للناس اللي خدامين معايا ندلهم، بغيت ندير كذا، وهادشي كامل كاين. كاين اللي كيقول لك انا بغيت لوحده كتبغيني، بغيت ندير لها تولي تبغيني، فلان كيدير لي بغيت نشتت له الشمال، بغيت ندير له. دابا هما كيعرفوا الفقهاء، معظم الفقهاء اللي قارين كيعرفوا هادشي. اش كندير انا؟ كنوعظهم وكنبين.